السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بكم متابعيني جميعا على قناة انفوتك فور يو. معاكم مروة سليمان وفيديو مفيد، فيديو جديد وفيديو خفيف النهاردة على قناتنا انفوتك فور يو. النهاردة هتكلم عن موقع فيروس توتال. هذا الموقع ممتاز جدا علشان يحلل أي suspicious files أو أي ملفات فيها شك إن ممكن يكون فيها فيروس أو فيها تروجن أو فيها يعني مالوير أو فيها أي مشكلة متعلقة بالضرر بشكل عام، ممكن تسبب ضرر لملفاتك. أيضا مش بس بيعمل analyze للsuspicious files أو الملفات اللي مشكوك في أمرها إن ممكن يكون فيها مشكلة ما، لكن أيضا للدومينز والاي بيز واليو ار ال. الناس اللي بتبعت لك يو ار ال وبتبقى قلقان تفتحها وعايز تتاكد ان هي ما فيهاش اي مشكله، بتاخدها كوبي وبعد كده، بس طبعا اهم حاجه ان انت ما تفتحهاش، تاخدها كوبي وتحطها في هذا الموقع علشان خاطر تشوف هل في ضرر من ان انت تفتحها ولا لا. انا واحده يعني على الصعيد الشخصي برضو بقلق من موضوع اللينكات بشكل عام. فهذا الموقع ممتاز جدا لهذا الغرض. فيرتشوال توتال زي ما احنا شايفين، حاطط لكم الرابط في الوصف اسفل الفيديو، مكون من 3 اجزاء رئيسيه. بس قبل ما اخش فيها انا ممكن يعني اكلمك اكتر عن هذا الموقع. الموقع ده فيه يعني مميزات كتيره جدا جدا، وبيقدم لك يعني في اي بي اي ممكن تحطها وتستخدمها، وفي جرافز وحاجات كتيره قوي. يعني هو متعلق اكتر او متعمق اكتر في موضوع البحث وتحليل الفيروسات والمشاكل مثلا بتاعه الملفات بشكل عام. لو انت عايز تخش في الموضوع ده بعمق اكتر، انا النهارده مش جاي اتكلم عن الموضوع بقى العميق في استخدام هذا الموقع، ولكن وانت عايز بقى تكتشف الموقع اكتر ممكن تعمل ساين اب فيه. انا جايه هنا يعني للاستخدام العادي لاي يوزر اللي عايز يتاكد ان الملف او اليو ار ال او الدومين او الاي بي ما فيهوش مشكله، هيستخدم الموضوع ده بشكل عادي بدون ما يحتاج ان هو يعمل ساين اب. هنا لو في ملف عندك فيه مشكله، كل اللي عليك ان انت بتروح تختار الملف بتاعك من على الجهاز، مثلا الملف اللي موجود عندك، وبعدين بتعمل اوبن وبيبتدي ان هو يعمل ديتكت للملف دوت. انا هنا هختار ملف، مش هختار مثلا فولدر. هنا هيبتدي ان هو يعمل كونفيرم، هعمل كونفيرم ابلود ويبتدي يحمل الملف ويرفعه على الموقع ويبتدي يعمل ديتكشن. يعني ايه ديتكشن؟ يعني يبتدي ان هو يفحص الملف اللي انا رفعته ويتاكد ان مفيش اي مشكله في هذا الملف بتاعي. هنا بيعمل analyzing، بياخد بعض الوقت علشان يعمل فحص كامل. هو هنا بيعمل فحص ديبلي شويه او بعمق. قبل كده انا ممكن اكون اتكلمت عن هذا النوع من المواقع، لكن الموقع دوت فعلا ممتاز جدا. هنا بيقول لي نو سكيورتي فينتورز اند نو ساند بوكسز فيجرد. هنا بيقول لي ان بشكل عام مفيش مشكله من هذا الملف ده امن بشكل كبير. نفس الموضوع لو انا رجعت كده هبص هلاقي ان عندي هنا كمان مش بس فايل، ممكن كمان يو ار ال، ممكن احط يو ار ال واعمل نفس الموضوع. في السيرش برضو نفس الموضوع، ممكن احط اي بي ادرس، ممكن احط دومين، احط في هذا المكان، وبالتالي هعمل نفس اللي عملته مع الملف بالظبط. ده كان فيديو سريع جدا جدا، والموقع ده ممتاز جدا جدا لاي حد بيخاف يفتح اي لينك بيجيله عنده ملف وقلقان منه. ممكن ان هو يرفعه ويتاكد منه. عايز يعمل سيرش مثلا في موقع هو مش متاكد منه، ممكن يحط الدومين بتاع الموقع هنا ويعمل له ديتكشن ويتاكد ان هو ما فيهوش اي مشكله. في نهايه الفيديو بشكركم، واتمنى يكون فيديو النهارده الخفيف السريع عجبكم. وزي ما بقول لكم في نهايه كل فيديو، ما تنساش تعمل سبسكرايب للقناه وشير ولايك للفيديو لو عجبكم. بشكركم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.